عيني تقدر تلزمها وياه؟ يلا جزاك الله خير. اي احسنت، ولو اكو غراض هسه احنا. ترى نفسها ما بيها. لا احنا لازم نضبط شغلنا. نقيسها من الاخير ونقيسها من هنا. هاي شغل مال الخلفات. اي عافية، نزل هاي. اي قيسها من الاخير، شوفها اذا تطلع 3.5. اي عافية. ثبتها. اي ثبت يمك، ثبت. جيت خلي اشغلك الضوء. اي 100 مترتين، سوي مترتين. مترتين سوي بعد. 3 امتار عين. هاي مترتين. ومنك نفس الحال. والله ومنك 3، 3.5. 3.5 ويا البلوكات 3.5 عيني. هاي ما بيها قناص يعني، مو قسناها من البداية ومن الاخير. 3 في 10. زين هسه تعالوا خلينا نتفق على شغلكم. لا مو بسيط، اتفاق. لا اتفاق. اسمعني مولاي، انتم هاي لا، اولا جوارين، اسمعني، وثانيا هاي الحرمة هي وبنياتها الطيب. عين ايش قد تاخذون باكر اثنينكم؟ كيف كان بس بالنسبة لي يا شيخ؟ لا مو بالنسبة لك، لا. اما هيك عمي انتم قاعدين كلكم جوارين وكلكم بالتجاوز ومحتاجين. ابو إيه ما يخالف. اي شيخ ابو مهدي ما يخالف. ونصعدهن ويانا. ما يخالف. فد مرة نصعد من نجيبهن راسا نصعدهن اللي فوق، ما نخليهن بالقاع لان ينمردن. لا نصعدهن. اي والله. من حتى من تمطر اذا نصعدهن يكونن جاهزات حتى اغراضهم ما تندمر. اي عافية. ايه راسا من نشيل دني نصعدهن. اي ما يضر. وهاي الغراض نجمعها بمكان ونغطيها. حجية نجمعها الصبح من قاعدين جمعيهن بمكان وحتى نغطيهن مو هذا نايلون؟ اي هذا نايلون، اذب النايلون كله. اول شيء لا زوالي عليهن حتى من يوقع في شيء ما يتاذى. اي حتى ما خاله خلينا. اي عيني اي. يلا على قدها الزوليه هاي كلها هنا. اي والله. اي على صفحة هيك. اي هاي هم راح نغطيه بسندويش فنان كله نغطيه. يلا عيني. ايش قد خويا قولوا لي انتم اثنينكم تحتاجون بعد عامل وياكم؟ لا اثنين شخص. اثنين ابو الشيخ عيني. لا يابا مسقوف هذا. لا تخرب هذا السقف، هذا زين. نايلون احط لها هاي مشكلة. لا ما تخر ما عليها. بس انا شوي خدام ما عندي. بسيطة هينا هم نجيب عيني. اي لا ادري. كل من 25 باكر؟ وبسيطة شيخ، بسيطة شيخ. لا انتم قولوا لي بعد ما بيجي 25 لا 25. بسيطة. يلا جزاكم.